اولا 69 الكويتي وعندك هاشتاج جامع المحترف، ورب الكعبة انا ربيك لكم انتو بس سكنات، الله يشهد انا اعلمكم واتحداكم تحدي، اذا اكتله تحطون لايك وتشتركون بالقناة وتصعدون المقطع، تمام؟ يلا على التحدي. دير بالك يمك ناس جايك، لا يا الكعبة ورب الكعبة جايك، بلع دمج وراك وراك لو تطير والله ما اعوفك. تعال يا محمد، اوه ابلع والله يلعب شباب، ابلع ولك ابلع على اليمن ولك على اليمن، تواجهني بالدوج ابلع يا محمد. هنا اكو ناس قاعد تتفايت. وين هذا؟ عبر شرد. تعال حبي تشرد من عندي، تعال تعال. شنو هاي؟ ابلع هذا 69 قائد الطيارة ولك وين شاريد؟ اكيد طبعا تشريد، غير انت قاعد تواجه ريمود. يلا ابلع. هنا الشباب هاونات عليهم ورب اشعل العماير على روسهم. دمجت بالجو بس خلى ريفك يا رب ما يبشون، يا رب يا رب يا رب. اوه ابلع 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 ابلع. اليمن باش تحكي صدق انت؟ على ريفك ابلع يا اخي ابلع ابلع. يا الربع لايك واشتراك، وانتظرونا اليوم راح ابث face cam الساعة 9 بالليل على التيك توك، تعالوا كلكم هناك بالبث.